اكتسبت المشروبات الغازية شهرة واسعة بسبب حجم الإنفاق الكبير جدا الذي يتم صرفه على تكاليف الدعاية لها، فرغم ضررها المعروف للكثير من الأشخاص على صحة الإنسان إلا أنها منتشرة بكثافة شديدة ومن الصعب أن يقلع الإنسان عن تناولها. في هذا الفيديو سنقدم لكم 10 استخدامات لمشروب الكولا ستبين لك مدى ضررها على جسم الإنسان. تنظيف المرحاض. للصودا تأثير قوي في إزالة الأوساخ بشكل ذاتي حتى دون تدخل يدوي، وهذا يكون له جدوى في تنظيف المراحيض التي يأنف الكثيرون من التعامل معها يدويا، وتزيل الكولا الأوساخ والبقع وتعيد لون المرحاض أبيضا كما كان. الزراعة. على الرغم من تحذير الكثيرين من المتخصصين من استخدام المشروبات الغازية أو رشها على النباتات لأن السكر الموجود فيها يمنع امتصاص العناصر الغذائية الهامة، ولكن الصودا الموجودة في الكوكاكولا يمكنها أن تساعد في تسميد ونمو الزهور التي تنبت في تربة حامضية. إزالة صدأ الحديد. تساهم مكونات الصودا الموجودة في الكولا في إزالة الصدأ الذي يصيب الحديد، ويمكن الاستفادة منها في تليين رؤوس المسامير الصدئة أثناء التعامل معها، كما يمكنك التخلص من بقع الصدأ داخل حوض السباحة بإضافة لترين من الكوكاكولا إليه ونقعه لمدة ساعة. تنظيف النوافذ. الزجاج من الواجهات التي تتسخ سريعا، وربما يتراكم عليها آثار التراب والأدخنة حتى تكون طبقة من الأوساخ لا تزول إلا بمجهود مرهق، لذا فمن المذهل معرفة تأثير الكولا في تلميع النوافذ بإضافة الكوكاكولا على الزجاج ثم فركها بقطعة قماش لتلاحظ اللمعان الذي يظهر على الزجاج. الوثائق القديمة. يمكن استخدام الكولا في توضيح الوثائق القديمة الغير واضحة، وذلك بإضافة الكولا إلى ورقة ومسح الوثائق بها. إيقاف الفواق أو الزغطة. عندما تصيبك الزغطة أسرع بشرب الكوكاكولا وستجد أنها اختفت تماما بعد لحظات. إزالة العلكة من الشعر. إذا التصقت علكة في شعرك يمكنك وضع القليل من الكوكاكولا على منطقة الشعر التي التصقت به العلكة لعدة دقائق، بعدها اغسل الشعر ولن تجد أثرا للعلكة، كما يمكن استخدامها في إزالة الأصباغ من الشعر. التفجير، وهي تجربة ممتعة، والكثير من مستخدمي الإنترنت قد شاهدوا العديد من مقاطع الفيديو التي يقوم فيها الناس بعمل بركان صغير من الكولا باستخدام قطع المنتول أو النعناع، والتي تتفاعل كيميائيا مع الكولا وتتسبب في نافورة من المشروب الغازي. إزالة البقع العنيدة. تستخدم الكولا في القضاء على بقع الدم في الملابس والبقع الزيتية، وكذلك البقع العنيدة على الموكيت أو السجاد بفركها جيدا ثم غسلها بالماء والصابون لتختفي البقع على الفور. مسكن للألم. يمكن استخدام الكولا كمسكن للآلام، فتستعمل الكولا للتخفيف من آلام لسعة قنديل البحر، فإذا بدأت تشعر بالحرقة صب القليل من الكوكاكولا على مكان اللسعة وستتفاعل الكولا مع المادة التي تسبب الحرقة. والآن ما رأيك في هذه الاستخدامات لمشروبات الصودا؟ ألا تستحق أن توفر صحتك وتحمي معدتك وأمعاءك من أخطار هذه المشروبات وتتوقف عن تناولها وتوجه استخدامها فقط لهذه الأغراض؟